الدباسات طبعًا دي حاجة مهمة جدًا، بس إحنا لازم نفهم حاجة، الدباسات مش عشان السمنة بس، الدباسات بتستخدم في كل الجراحات، بدل ما باخيّط بإيدي بالإبرة والفتلة وأقعد آخد غرزة ورا غرزة ورا غرزة، الدباسة بتيجي تضرب مسافة معيّنة تروح مخيّطاها كلّها من أولها لآخرها، بدل ما أنا باقعد أخيّط فيها مثلًا نُص ساعة، الدباسة بتخيّطها في 3 ثواني، فهي فكرة الدباسة موجودة في الجراحة. وهي نفس فكرة الغرز برضه، يعني تاخدوا غرز. هي نفس فكرة بدل ما باخد غرزة بالفتلة والإبرة غرزة ورا غرزة ورا غرزة، الدباسة دي بتروح ضاربة دبابيس صغيرة خالص كأنها غرز منفصلة كتيرة كلها مرة واحدة. أهم حاجة إن الدبابيس اللي جوه الدباسة تكون أحدث حاجة، يعني إحنا عندنا دبابيس كان زمان بتضرب صف واحد وبعدين بقت بتضرب صفين وبعدين بقت بتضرب 3 صفوف. يعني إيه 3 صفوف؟ يعني أنا قفلت الفتحة اللي عندي دي ب3 درجات، درجات 3 درجات مختلفة، والدرجات دي بتختلف بقى من نوع لنوع. بتبقى ارتفاع الدبوس بيختلف مع الوقت عشان مع البعد عن الحرف عشان الدم يوصل كويس او الدم ما يوصلش كويس او نقفل كويس او ما نقفلش كويس. يعني اقصد اقول ما تشغلوش بالكم قوي بالحكايه دي، لان دباسه كويسه في ايد جراح ما عندوش خبره زي قلتها، ودباسه وحشه في ايد جراح عنده خبره اعتقد ان هو ممكن يتصرف اكتر من اما يبقى ما عندوش خبره.